السلام عليكم يتمشوا كبرات تخطاتلتي تقرأ ستريم ميديا زيناتات ساعة النهوم ملكتات حمام امبوكس زلوهم سلسة سبات أبا دبوب تقرأي ترخيبهم إلو طعنا بيرو تقرأي ودب مقبع علم WFP أبا قصار ورحي كاب تقرأي كمزوت أفليت لهم مبزحتهم زوجنو سراحتتاتن ناي كليرانسن وديو أبزور حزي كاب تقرأي كوتس مخانو تفليت لهم لعل 480 جملة مقابرات بعسرة تشحذ قصر عنوة مسارة لمعاتن لعل 609 شح سدرا بيتاتن بقصرة سداسة صوصي مردأتا تسنيدو كبل كوميشن مصنعة جنوسايد تقرأي فليتهم كوميشن نزفلتا بزواتات كايد صنح مدرغ مغكر لومي بكتما مقل مزازمي أبز كايرو اللوان كوينو جناي زي تداسة صبوتاتات كمزلوون قليتهم بسنك خوينات كل مدى عنوة زواتات تقرأي أبلعلي واتسبن نبرتن هافت تفترون سفت انتت كله كسنة دي قبأز بولو كوميشنر مصنعة جنوسايد تقرأي ما نزرأي بميلاتات مكاب مرداتها كل مدى مصنعة مكاد قصا ومرداتات يسندو كمزلو قليتهم جنوسايد تقرأي بسبعة فطور استقايد اسكحق حفظ عمي زولو كوميشنر يمانم اتو كوميشن لعل 480 جملة مقابرات كم سندن قبل علي 609 شهن 870 كلتن سدرا بيتات بقصرات سداسة صوصي مرداتها كم زلو بمقلات ولون أبوص عدتات بتمرتي خون كاليوان نصنحو تقارو زوصحهم بدلاتون يسندلو كبير قليت هم مسارتها وقل تمرتي تعنان كالوتن زوصح عنوات كبير مخانو زقالت وطم كوميشنر أب حدقتات تقرأيون كلهم عنوات كم زبصحن محبر قطوا عنوات زبصحو تقرأي كاب كلتشن 10 تقلتن عمة مرات جميروك 29.600 هوز نبرت صفحة دخلنا تقرأي أب كلتشن 14 عمة مرات دما 9 ومصحو قليس متتاو تيكيتينغ اغلغلوتن ترانسبورتن تقاومو غناحتن سوانا مكينان موغعازيا حزب مقله سراح دوناي مبال ادما يكايدلوم اغلغلوت تيكيتينغ تكنولوجي مجمارو سنه 8 عام علاوي مغلص ذهب بيرو موغعازيا تግራይ ابل علنت حقي زي خبرو انت تشكركرت موغعازيا حزبي سغمتي كوسدي يللم درجه زحلو اغلغلوت زب ماخل موفار مكاين ابزي يللو حصرت نرادا عين بزفتطلو تاريخ موغعازيا بزي تمعراريلو تيكيتينغ تكنولوجي اغلغل مالت ايلكعني لهم اغلغلتي تمالي ابا كتما مقله جمره سراح دوناي مبال ادما لومون قصيلو عيللهم أبي أحمد كامل هاجر من ستوتاتو أستات 300 كينتي زتيوم أبدي سابا بيتصفت قدماء منيسر تسالت زتم نتقرأي 10 محبرات كينة طبب مالتون سنة طببا ينزوكلو 10 كينتي أساتفات وهيللهم توم أبزت تساتفو تقارو كينتي من نتوم كساب حزي أي تفلتن من قدي عدقرات الدوهان إيروب داقم أغلغلوت مهاب جميروم وانا محداري ورد إيروب ممهر إياسو مسقنا لومي كاب عدقرات بسويا بيلو أنقل حليفون بالدوهان زو سدس أرقيام كابي كلتشن 13 عامة مرات حيزو تعاصي مصنوح دحر مقلاص كوينغن اب انغال بسراوت ኤርትራ ተነቢሩ ጸንሐ ከላ ሰለስተ ዓለ መጓዓዝያ ህዝብን መካይንን ገበርት ሰናይን በወግዒ አገልግሎት ይሁብለው ኢሉም ጽርግያ በሰንኪ ምዕጻው ሓደ ሰዓት ዝወስድ ዝነበረ መንገዲ ካብ ዓድግራት ተኻሊሉ በአሰፈ አቢሉ በዓሲምባና በደውሃን 3 ሰዓታት ዝወስድን አጸጋምን ናብ ልዕሊ መንባሩ ዋጋ መጓዓዝያውን በሓደ ጉዕዞ 700 ብር በመኽፋል ህዝብ ምሕር ተጸጊሙ መንባሩ ገሊጾም እቲ ኣብ አንገል ዝነበረ كلا كي تلعلنا هالون كاب عدقرات نابدوهان إيروب زوسد مسمر مبرهاتي كوكوارت انكلو عبيت عدي مسراويت إرترا بمزراب سوميا كيدوم سراحة تسقنا يوغنو منبارم اتوانا محاداري قليسوم حلاف بيت صحفت بلصقنا كاب هاجر كيوص تاغيدوم حلاف بيت صحفت بلصقنا اب دبوب ايت ابراهام مارشال كاب ايربورت كم تملسيو تغليص زلوم بموهانو زي حلافي بلصقنا دبوب كلل ناب حواسا تمليسو كم زلون تفليطلوم بفصام ጉዳያት ኤምባሲ ሀገረ ኤርትራ ኣብ ኢትዮጵያ ቋምሉቅ ኣብ ሕብረት አፍሪካን ቆጠዋው ኮሚሽን አፍሪካን አቶ ቢንያም በርሀ ምስ ሓድሽ ቦምበር ሕብረት አፍሪካ ተራኺቡ ሰፊሕ ዘተ አካይዱ ኢለን ሚድያታት ሻዕቢያ አገልግሎት ክቡራት ተኸታተልቲ ትግራይ ስትር ሚድያ ነሳዕ ዝሓዝናዮም ዜናታት ነዞም ተኸታተልኩም ይመስሉ ነይሮም ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ ሰላም ንህዝቢ ትግራይ